يلا مش حال انترنت بس صغير. Nas, Yeah. my man, thank you. Hello. Thank you for joining us. حبيبتي, thank you for having me. شو نسيم ماشي الحال؟ روق man, how are you guys doing? تمام. All is well, bro. مشتاقين لك. How's Boston? أكتر شباب. والله روق man, بس هلا البرد is gonna start kicking in ونطلع كل تيابنا يعني. لا طلع الشتوي. نزل الشتوي. من تدخيته. صح من العلية. Congrats, bro. Congrats. Thank you حبيبي. Bro, Thank we're you. all good. نحن ماشي حالنا. Fresh off step 1. Back in Lebanon. نشوف الشباب شوي قبل ما hopefully نيجي صوبك. حلو الشعور. ايه it's يعني صعب توصفه للشعور انه تخلص steps. صار لك ما بعرف كم شهر. عن جد صار لك ما بعرف كم شهر كل شيء بحياتك هو steps. هلا ما عندك شيء بقى بتحتار. الفكرة انه ستابس مش لك كم شهر لك من وقت ما فت ميديسن يعني ستابس هو هيدا الجول يلي لازم يخلص لازم تتخطيه وتمشي يعني it's a big I can imagine a day relief. خصوصي لما تكون عم تعمل كذا شغلة نفس الوقت يعني like Nassem he's been killing it with research الآخر فترة so I think that's a good place to start. هيك خبرنا شوي how you were juggling between research or between like all the things that come with preparing for USMLEs and you had a lot of research like a big research load فإذا خبرنا شوي. أول شيء ميرسي على الكومبلمنت. ما بقدر أشرح حالي هيك بس إنه we're trying عم نجرب قد ما فينا. So أول شيء بس هيك to give a summary عن شو عملت. أنا عم بعمل general surgery research fellowship ب community hospital a bit south of Boston. و it's team فريق كتير صغير. أنا و research fellow تاني و clinical fellow و attending surgeon. و يعني أكتر شيء بنعمل research هو على hernia وتحديداً robotic hernia surgery. وعنا database كتير كبير يعني I've been blessed صراحة. عنا database كتير كبير already مجمعينه كانوا الشباب وأنا لما I joined جمعت قدهم وهيدا البيس تبع الريسيرش تبعنا وقدرنا نعمل اشياء كثير منيحه صار لي سنه اقل من سنه بشهر بشوي وعملنا شغل كثير منيح بس it was صراحه tough اكثر بكثير من ما انا كنت مفكر. يعني انا قلت بجي و ماني عارف شو ناطرني exactly بس انه هيك journey حلوه كثير كانت بالريسيرش وعلمتني كثير اشياء. وبنفس الوقت كنت عم بدرس الستبس الستب 2 سي اس والستب 2 سي كي اثنيناتهم. so basically درست له بدك تقول لستب 2 مزبوط درست له شيء 4 أشهر 5 أشهر total study time صراحة لأنه ما كنت ملحق بين الفول تايم ريسيرش كل يوم بشتغل let's say من 8 لل 5 وبرجع من 6 ل 12 كل يوم درس. وأنا بقولها هيك بس هي كتير صعبة إنه تقسمهم اثنين بكله فايت ببعضه صراحة يعني يا ريت كانت هيك هينة. بس I think إنه صراحة I think إنه هالشي بيطبق على كتير عالم إنه أنا عندي ريسيرش في حدا تاني يكون عنده شغل في حدا يكون ماد سكول أهله بالماد سكول فكل واحد عنده أكيد تشالنج بهالشيء. اللي بيقدروا والله يكون راسهم فاضي بس لا يدرسوا هالشيء. ولا مرة بيكون إنه بس at least rarely يعني تكون هيك بس إنه معظم الحالات عندك شيء parallel أكيد عم بيصير أنت studying لستيب 1 اللي هن خصوصي إذا عم بتقدم ما فيك تكون زلمة عندك like a big gap. صح 100%. أنت شو كنت عم تعمل وين كنت يعني ما فيك
it's impossible to actually separate حياتك completely into a step phase و everything else. فضروري يكون شيء متراكم فوق شيء and like you're managing it. How would you say like you were able to manage this like load of like the two different things? Okay, good question. أنا بقول إنه أول شيء أكيد goes without saying time management. بس time management يعني كتير كلمة loose إذا بدك. تسمعها كتير وأنت من عمرك 5 سنين تسمع إنه إيه manage your time ببطل إلها معنى يعني. بس عن جد إنه I think آخر شيء there's not enough time to manage. Exactly, there's not enough time وما بتعرف كيف كمان إنه شو معناتها time management إذا عندك 50 شغلة بدك تخلصها وادرس نفس الوقت بتبطل تعرف. So بقول إنه the most important thing هو to push for time slots بنهارك. يعني أنت تكون strict كتير بالtime slots تبعك. وصعبة لأنه بدك تحدد لحالك let's say إنه من 6 ل 12 أنا بدرس ما فيني بلش قبل ما فيني طول أكتر. لو مخلص أو مش مخلص إنه بدك تعملها rule especially للعالم اللي منهم معودين. أنا ماني معود. So بحس هيدي أهم شيء إنه to push the time slots. وبالآخر مثلا أنا أخذت off time من شغلي قبل الإكزام بشي 3 weeks. إذا حدا قادر يعمل هالشيء بحس إنه هيدا it's very very important واحد يعمله. إنه يجرب يحط كل شيء pause آخر دفعة قبل الإكزام يعني بس تيكون راسه فاضي. لأنه لما يكون واحد عنده 500 شغلة ببطل 100%. أنا I did something similar to that. يعني أنا I did my CK لما كنا med 4. What I did was إنه I took my month off تبع med 4 directly before my step 2 CK. So that was kind of like you doing the same thing, taking a breather to focus on this thing. يوسف أنت شو عملت وقتها؟ قبله أنا بظن كنت قاطع radiology elective. أوكي. كنت أخذ أوف كمان. يعني كان basically أوف يعني. قبل ما أكتشف إنه بدي أعمل radiology كان elective radiology هو فرصة يعني. وعملت شغلة وقتها يعني بموضوع هذا preparation قبل بكم يعني آخر فترة من الstudy period. يعني ثابت على وقت كان في الايفون قاطع وإذا فايق وعملت الايفون اكزام قبل 100%. فعملت الايفون اكزام قبل ما اعمل ستابس. فكان انه مثل هيدي البري تيست فت بالجو شوي وهيك. حسيت ساعدتني للايفون كمان يعني. انا عم بدرس لاكزام مش ستابس بنفس الكميه او بنفس القوه تبع ستابس. بس على شغلة التايم مانجمنت نسيم like أنا ويوسف we did our CK exam the same day وكنا عم ندرس سوا فيك تعتبر. my time management was very chaotic at CK. والله أنا كنت بقول العكس أنه عم تدرسوا سوا إنه اثنيناتكم على نفس الموجة. قل له فيقني مثلا 8 تاع يوسف فيقني 8 تصير 1 PM لأنه أنا off تصير 1 PM يجي فيقني قل له خيي بدك فيني أنا بدي أسقط أنا عبالي أسقط ما بدي فيك تركني نام. مرة يلاقيني نام على الأرض. لا والفكرة إنه يعني مرات تكون قاعد هيك إنه يلا قوم نعمل شيء أو قوم يعني في كمان هيدا البارتي اللي إنه ديتشينج بس لا كمان بذات الوقت حسيت مطارح إنه مرات إنه إذا واحد عم بيشتغل التاني بيتحمس إنه يشتغل يعني كمان شوي يعني في ups and down. في شغلة كمان هلا personal experience كانت كتير غلط إنه أنا أخذ off before my exam. يعني لو أخذ an easy elective something that would wake me up كل يوم وإنه أمشي على النظام لأنه أنا ما كنت قادر أعمل time management لحالي. مش تشوف I needed something هيك بركي كان أحسن. like for step 1 اللي عملته recently my time management was إنه 4 hours بشتغل بس مثلا for the MPH and then 4 hours I work completely on step 1 ولا شيء تاني you know. So it was just dividing my time that was kind of helpful بس ليك وكمان
كمان شغله انه هلا هيدا البوينت اللي انت عم تقولها صارت ريليفنت اكثر بكتير، لانه في كتير عالم ما بقى عندها شغل، في كتير عالم هلا مسجوبه بالبيت، في كتير عالم عايشه روتين كتير غير عن قبل، فصعب يعني هيدا الستركتشر لازم تحط انت لحالك ستركتشر لتقدر to make use of your day. يعني انا مثلا كنت جرب انه اوكي اول شيء بنام نفس الوقت وبوعى نفس الوقت، مع انه انا صحيح يعني انا ما عندي مشكله بسهر للساعه 3 الصبح ووعى الساعه 12 بعد الظهر، انا هيك معود عاده. بس I had to لانه I work from home I had to حط time limit انه 12 I sleep 7 I wake up. ومثلا بكون انا قاعد بالاوضه عندي بالبيت، بقوم بلبس جينز وبلبس لايك قميص كانه رايح على الشغل، بس بقعد على الديسك عندي بس بحط حالي لك اصلا هيدا it's a well known thing انه if you create good habits بيجروا بعض. يعني حتى هاي فكره انه بدك تقوم وتروح على الشغل، يعني هيدا المنتال ستيت، يعني هي it's a habit يعني بتساعدك انه كيف انت بتفكر بالشغل، بتشتغل عم تشتغل قدامك على درسك وعلى اللي هو و it makes a difference. يعني أنا زلمة usually I'm an insomniac، زلمة ما بيقدر ينام، زلمة ما بيقدر يعمل time management، بس I basically during هالفترة اللي عم بحضر for step 1 كانت مثل a way to learn how to biohack myself. ما في ولا نقطة ضوء وقت النوم. My phone stays very far away from me. ليش meditation، تعلمت meditation headspace like every day. Like just like those little things اللي بيأثروا عليك. Like you gotta learn how to شوي to biohack yourself. Anyway ليك هلا نحن your research work وكذا كثير عبالنا نرجع نحكي معك فيه another time. Like we'll make an episode specific to research وكذا. But for now إذا فينا نفوت شوي على CK. You know, we'll just talk a bit more about your CK, how it went وكذا. So if you can just let us know like what resources you use, شو حسيته helpful, شو ما حسيته كتير helpful لك. Okay, yeah, for sure. So my resources كانوا basic resources صراحة للإكزام، بس في one resource يا ريت اكتشفته قبل وماني سامع كتير عالم بيحكوا عنه، فادني كتير للصراحة. So أول resource كان UWorld, which is I think 99% من العالم بيستعملوه، كتير مهم، ما فيني to emphasize قدامهم، بس إنه this is the staple for all تلاميذ. تاني resource كان Anki. So اللي ما بيعرف it's like a flashcard app بيعيدك الفلاش كاردز وبيحفظك اياهم. So إذا أنت ضعيف بشيء أو بدك تحفظ شيء منك قادر تحفظه، بحس هيدا أحلى ميثود واحد يحفظ الماتيريال. عملته أنا بس صراحة إيه 100%. So عملته أنا للإنترنال ميديسن، بس ما عملته لشيء تاني، باقي درسته. أوكي. وذن اونلاين مدد بس استعملته هيدا الفيديوز الفري فيديوز اونلاين، استعملته مور لستراكتشر لدرسي ولانه تو ستراكتشر كل شيء براسي، مش والله انه كثير اخذ معلومات. واخر ريسورس هو ديفاين انترفنشن بودكاست. عقبالكم شباب. it's one guy, he's a resident بعتقد بجونز هوبكنز مني اكيد. بس عامل يعني المخلوق ما بعرف يعني اسم الله شو بدي اقول عنه، عامل لايبرري بودكاست عن كل شيء هاي ييلد وكل التريكس وثوت بروسيسز للستبس. وما بعرف انتم سامعين فيه؟ ولا مره. شو اسمه؟ Divine Intervention podcast. It's very useful. Maybe we can drop a link للشباب اللي عم يسمعونا. It's ليه مهم كمان لأنه it stays up to date مع كيف عم يتغير الستبس. يعني هلا الستب الجديد عم بيزيدوا عليه questions للميليتري وللجيرياتريكس، يعني الكبار بالعمر والبيهيفير، فعنده sections لهول اجاني منهم يعني مينيموم شي 10 اسئله من listening to this podcast.
That's so amazing. so That's amazing. so كتير ساعدنا. How's the format? Question answer, like a spoken new world, ولا كيف? How's it like presented? Fast paced كتير usually. It's not like يفهمك هو من بعد الدرس، من بعد ما انت تمر على كل شيء مره وبدك الاشياء to reinforce it تسمع له. اوكي. وعندك فكره اذا عامل شيء لغير تيست ستيب 1 او لشيء يس عامل يس عامل لستيب 1 ولا سي كي ولا ستيب 3 و I think other بيعمل tutoring كمان، بس انه هول كلهم paid انا ما فت فيهم. Okay, so that was important. JD. Hopefully that helps a lot of people, like whoever's listening to this. أنا ويوسف كنا كتير basic بكيف درسنا CK. We basically did the same thing. Online MADAD, UWorld, وأنكي flash cards. We used pre-made cards. صح يوسف؟ كانوا الزنكي cards اللي استعملناهم. زنكي. Yep. We'll add links to everything. كان في كمان بروزنسيفالون شوي استعملتها اول شيء قبل ما يعملوا الزنكي داك. وبظن هلا like links to all of this stuff. وبظن هلا في multiple new decks عم بيطلعوا ميكسينج عند بعضهم ابديتس، فاللي بده يستعملوا فلاش كاردز لازم stay updated على شو عم بينزلوا. especially Anki. Like Anki is like a resource اللي هو عن جد it's like having a superpower. لما انت تتذكر اشياء that no way humanly possible تتذكرها unless شايفها through an Anki flashcards. وبظن وانكي عندها تعطيك هيدي الابيليتي تو مانيوفر بالاوقات اللي عندك شغل فيها، بالبريكس الصغار بين شغله وشغله. يعني هيدي خصوصا بموضوع انه how to balance between research work and studying. انكي بيعطيك فرصه انه باوقات الفراغ during your work اللي ما حتفتح الفيرست ايد وتقعد تدرس منه او تحل يوورد، يمكن تحل كم question يوورد. في الان بي ام ايز ما حكينا عنهم كمان، هذا ريسورس كتستينج يعني قبل براكتس تيست الان بي ام ايز بيزيكلي هاو الاساس. بس مثلا الفرق بينه وبين نسيم انه اونلاين ماد اد درسته بالمت 3 مت 4 يعني ساعدنا اكثر هو كيف تفكر، بس كمان وقتها وي داونلودد البي دي اف تبعهم وصرنا انه نزيد نوتس عليهم، صار مثل هو البيزك بوك تبع لانه ما كان في بوك حسيناه ريلايبل 100%. بوقتها هلا ما بعرف اذا في نيو بوكس فيرست ايد بوقتها كان كثير اوت ديتد، كان في كثير اغلاط. سو نحن وقتها نزلنا الاونلاين ماد بي دي اف اشتريناهم و we just started adding things to it. يعني اشياء from UWorld screenshots كذا اشياء مهمه كانت. يعني I remember my online med ed internal medicine اخر شيء كان حجمه like half a gig او شيء هيك. It was like just full of screenshots واشياء من برا. So هيدا كان basically الكتاب تبعنا. We added to that UWorld. We did practice questions. What did you do for practice other than UWorld, Nassem? Practice, you mean the full-length exams, the practice exams يعني؟ Yeah. عامل أنا صراحة 2 NBME و 2 self-assessments UWorld self-assessment. صراحة ليه ما عملت أكتر NBME؟ لأنه أول واحد رعبني. وهيدي يمكن بتريح عالم إنه يسمعوا هالستوري بس يرتاحوا شوي وما يبنكوا مثلي أنا. كنت 3 weeks من الإكزام بدي أعمل أول full length وغلطنا يا شباب وعملنا ال NBME 7 number 7. إذا يعني كل شيء بدي بس جوجل سيرش. بس بدي جوجل سيرش وتسمع عنه يعني قبل anyone thinking of doing the exam. كمان like I just want to say something. It depends on the person. If you're scoring very high, it's not gonna underpredict for you قد ما إذا أنت average scorer. You're gonna so be just consistent. keep this in mind. Like ما في one size fits all. Yeah. أنا it's underpredicted by almost 30 points.
Okay, so اكيد I was اكيد expecting to رعبتك. see. اكيد رعبتك. So 30 points. I was expecting to see close to my target score or a bit less, يعني 5 نقط كذا. شفت 30 points lower than my target score. So هيدي يعني كنا خلص we contemplated. بلا ستيب 2. بلا شو فيها الحياة يعني ما في شيء حاجزين. This was 3 weeks out. 3 weeks out. So naturally now I'm like re-evaluating كل شيء عامله، كل الحكي اللي هلا عم قلكم اياه براسي ما بطل له طعمه. الوعي بكير وما له طعم. Yeah, you're like كل هيدا راح على الفاضي. Exactly. وبعدها عم يشتغل ريسيرش اشرف لي بلا البريك. شو بيشتغل ريسيرش؟ بلا الماديسن. أعمل حكيم. Okay, how'd you move on from that? لما صارت معك هيدي الشغلة, how'd you move on? Okay, أول شيء lots of phone calls to friends for reassurance. Number one. ثاني شيء قلت بدي أعمل واحد predictor أكتر than my actual score. فعملت بعد 3 days عملت أول UWorld Self Assessment 1 لأني بدي أشوف إنه هل أنا عن جد هيك my status ولا لا. Okay. عملت UWorld Self Assessment 1 جبت أعلى من 7 بحوالي 40 نقطة. Okay, so there's a 40-point difference بثلاث أيام. Yes, exactly. So that must have been a boost. أكيد. لا, of course. Yeah. I would highly suggest إنه get the grade you want to see on a practice exam close to your exam. Do not تلعبوا mind games على حالكم. This is what happened with me بأول step exam. It didn't turn out too well. Bro, but you know, I think it's way easier said than done. هيدي الشغلة خلص لما you're in the situation it's almost impossible. أنا بتذكر أنا كنت أخذ like a month off ويلا درس ويلا خليني أعمل one assessment. Okay. وشوف كيف لازم أدرس. Like do I have to like go really hard ولا إنه بيمشي الحال؟ شو عملت؟ Like I was trying to psychologically ضحك على حالي. عملت يلي هو under predictor by 20. Okay, so I was like I'm gonna do this under predictor تأنه يعطيني push نفوت ادرس وخلص وما أعرف شو, you know. هيدا I scored like crazy في عليه, عرفت شو؟ فأنا صرت إنه إذا ال under predictor هيك إذا under predictor by 20 وهيك عايشين. ضرب الإيجو. Exactly, كثير ضرب الإيجو. صرت أنا بطل فيني فيه. بدي فيق فوتونا على residency من الMBA exam. Basically. أبعت لكم الMBA exam وحلو عليه. Exactly. فكتير صعب to like give someone advice لأنه أنت حتصير معك الشغلة and you're always gonna react kind of badly unless أنت شخص كتير like واثق من أنت وين و like شو دارس like and like for steps you always feel like منك دارس no matter قد ايه دارس حتضلك معتبر انه انا ماني دارس شيء وما بتذكر شيء وما بعرف كيف حانجح like this whole thing. صح. ليك طيب exactly. How about your other practices? كانوا كتير صعب او كيف؟ So عملت NBME 8 من بعدها لانه شفت انه it's close to the actual score predicts. وعملت UWorld Self Assessment 2. NBME طلع exactly my score. Exactly my score. والself assessment الثاني طلع كمان over predictor by 10 points. So this is for me. Other people أنا قاري شايف إنه كتير بيجيبوا close للUWorld self assessment. My own score was exactly the average of UWorld self assessment 1 and 2. It was my score was exactly the average of those two. MBME was very similar. For me ما كان فيها اللعب بالجريد. It was very consistent. يوسف أنت شو كان وضعك؟ لا أنا كان ال NBME over predicted كلهم. Okay. كلهم UWorld over predicted بشوي. Okay. يعني بس overall my practice exam
when I was practicing I'm scoring higher than the actual test. بس إنه ما فرقت كتير على اليو كانت أقرب على اليو من على NBME. أقرب على اليو okay this we have a sample حلو أصلا حتى يعني ما بعرف ده exactly هذا الشيء بس إنه شايف multiple studies إنه it does not predict actually يعني you cannot really you can have a يعني تقدير بس إنه هي predicts exactly أحسن وهيك منا واضحة يعني منا محسوبة. ليك في شغلة نبقى بنحكي عنها بالابسود تبع step 1. This is like something that's really mind-boggling to me. Okay, for step 1 في a predictor sheet on Reddit. We'll put it in the link for the step 1. Okay, it takes into account your UWorld, all your MBMEs. إذا عامل RX, it takes it into account. إذا عامل Kaplan, it takes it into account. Whatever شو ما تكون عامل أنت, it takes it into account. Bro, I'm telling you, it predicted my score exactly to the point. Like, فهمت شو؟ وعادة في reviews عنه. إيه في كتير like عالم حكين لك like how it predicted them. Like it's crazy accurate. Okay, so طرينا ناخد بريك دكتور. So كنا عم نحكي عن البريدكتور تبع step 1. Just to summarize, نبقى بنحكي عنه بعدين. Like it's very accurate. Personally, it predicted me to the T. So بنرجع بنحكي عنه another time. But how would you like compare like the practice tests, the items اللي كانوا فيه questions to like the real deal? لما رحت على الفحص كيف كان comparison لك؟ Like in both step exams, to be very honest, especially in step 2, دايما في element منك عارف ليه الأسئلة هيك جايين إنه they're a bit different. ما you don't know what it is. بس إنه في أنا حسيت في mix كتير بين ال two styles اليو وورلد والNBME. من أي ناحية إنه اليو وورلد يجي question stem أطول number 1 فيها تفكير أكتر يعني بتفكر تتوصل على الجواب أكتر. NBME كتير it relies more on you knowing the information والquestion بيجي vague أكتر من ما في هالقد supporting information تتوصل لجواب. UWorld has a lot of second and third order questions. يعني تقدر توصل جواب آخر شيء بدك تكون already مجاوب براسك like 2 or 3 things already. Like عارف أنت exactly when أنت because they'll just throw you off with the like the actual question. إذا مش فهمان like شو إجا قبل building up to the actual question مش هتقدر تجيبه. Yes. NBME on the other hand are like straightforward questions بس إنه عن شو عم تسألون شو هالtopic اللي عم تسألون إياه like it's like very out of left field أوقات بيجيك أسئلة like أنا بتذكر my exam كتير إجاني أسئلة عن amputations وناس بالحرب بالعراق وهيدي عنده ستامب بدك تظبط له اياها وما بعرف شو انا شو عم بيصير معي. بتذكر طالع قمر الدين انه شو هالفحص هيدا طالع من نهار طلعت جاني قصص شو سيرجري شو كله اكيد صار سيرجري بورد. انت كمان لا انا طلعت لا انا طلعت انه فاين يعني مش انه شو هالفحص السهل اكثر مني. انا مش انه شو هالفحص السهل بس كمان مش انه شو عم بيصير يعني كيف كان انه اوكي لك خلينا نحكي هيك شوي ليترلي هيك. انت كنت كثير انه عادي انا كنت طالع مفنك وماني فهمان وانا ويه هيك سقطنا عادي ومكفي حياتنا نسقط ومكفي عادي هيك طالع انا لا وبذات الوقت يمكن وانا يمكن كمان وقت طلعت علامه الايفون بذات النهار فكنت انه انبسطت بعلامه الايفون سو انه اما على ريزيدنسي سبوت كيف مشى حاله انا كنت اكثر قعدنا بالشارع يعني كيف انا دغري اول فكره براسي طيب قعدنا بالشارع شو بدنا نعمل. هيدي كمان هيدي
بنوصل يعني فينا نوصل بعدين بالحديث، بس هيدي المنتاليتي كمان، الخوف، كل شيء. ومثل ما انت قلت مثلا انت you came out ما كنت عارف، you thought you did horrible والquestion style. فحس كتير مهم واحد يكون عنده thought process للquestions واثق منها، وهي tested it 3000 مرة بالأسئلة. واثق منها للبروسس التفكير تيفوت عليها للإكزام، لأنه لما تفوت ممكن يجيك شيء منك شايفه من قبل. بدك شيء to fall back on, thought process, something you've done already. You gotta do enough questions يصير عندك like an experienced gut feeling. صح. لما توصل لمطرح انه ماني عارف شو عم بيطلبوا مني, like what fits best تحطها. like I didn't know انه I had an actual good gut until هيك صار معي. I thought انه I did horribly ومش ماشي الحال واخشي عملت كثير منيح. So that kind of carried over to like the next exam. صرت like more confident شو أنا عم بعمل. Became like an easier experience the second time around بدل أول مرة. like هو كمان بحس it's very hard إنك تطلع من الفحص ما تحس إنه منك عامل منيح even إذا عامل منيح, because it's like very mentally tiring الفحص ذاته. يعني أنت قاعد 9 hours ورا بعض عم تعمل an exam. By the last block بتذكر انه I could feel like my brain was melting. خلص 9 hours وبطل عم بيخلص الاكزام و I wasn't the quickest with the questions. يعني كنت عم بقعد بالبلوك ساعة يعني مثل ما هو البلوك عطيني وقت هيك كنت انا عم بقعد فيه. So it was kind of like very mentally tiring وهيك. So فينا نحكي هون شوي عن الفورمات تبع الاكزام. So it's a 9-hour exam. إذا مثل ما أني ذاكر, is it 9 or 8 Nassem? Step 2 CK 9 hours total بيعطوك إنه 45 minutes to 1 hour of break time. الفورمات like you said honestly يعني هيدا beast of an exam. Step 2 is a beast of an exam. Okay, so مثل ما كنا عم نقول الانترنت كثير عم تلعب هون, بس anyway كنا عم نقول إنه it's almost impossible إنك أنت تطلع من الفحص ما تحس في شيء غلط even إذا عامل منيح just because of how mentally tiring it is. يعني كنا عم يعني الفورمات is kind of brutal. Yes. It's a 9-hour exam, 8 blocks. بيطلع لك 1 hour break. You have 8 blocks, 40 questions each. أسئلة صعبين وبدهم كتير قراية, بدهم كتير focus. يعني by the last block بتذكر عن جد it was like my mind was full on melting. It was tough. It was tough. Like getting through the exam was tough. And how was it for you? Like, how was your test day kind of experience? Man, هيدي point because of what you're saying about إنه بتوصل to the end of the exam وخلص استويت يعني. Yeah. This is the value of falling back on thought process and being يعني توصل لمحل بأنت your preparation where things are becoming reflexive أكتر من ما هن إنه عم تقعد وتكسر راسك, لأنه ما فيك on the test day تقعد وتكسر راسك بشيء. بدك يكون عندك flow تقدر تخلص البلوكس مرتاح ومنك مفنك. أنا personally كمان مع كل هالشيء اللي عم بقوله I had trouble finishing on time each block. يعني أخلص على الدقيقة each one. So that's why كمان كل واحد على test day nerves تبعه كيف. أنا even though I was calm بس ما بقدر مثلا ما كنت عم بقدر to move on past the questions إنه أعطيه بس كل سؤال دقيقة ونص و to move on لأنه في رهبة يعني في the exam وهرة الفحص. إنه it's basically determining كل شيء about your career. فأكيد you have to be locked in بطريقة غير عن حيالله locked in عملها بحياتك. يعني كفحص you have to like really lock in. You can mark questions and come back, بس آخر شيء بتلاحظ إنه كمان this is time consuming.
so كل سؤال مضطر تعطيه شوي حقه and like when it's time to move on you really should move on لأنه every question has like the same value at least اللي بنعرفه في 80 سؤال وهو كمان non-graded بس ما بتعرفهم أيهم وهو كمان حتى عادة عن الاكسبيرينس تبعي كيف كانت أول بلوك أكتر بلوك أخذ وقت أوكي وأول بلوك كان أكتر بلوك I'm marking questions وهيدا هلا عادة بيقولوا إنه مرات إنه أول بلوك بيكون أصعب on average من بلوكس البقوة خلصته على قد وثلاث أرباعه ماركت صرت شوي عم بروق يعني خلص فت بالجو عم بقول صرت إنه خلص بالمنتاليتي بتعرفوا ما بتعرفوا جاوب قد ما فيك قد موف اون ما كتير تعلق بهيدا وصار كل بلوك خلصوا أسرع يعني آخر بلوك كان كتير خلصوا بسرعة ويمكن لأنه فت بهيدا المنتاليتي بقلب الإكزام إنه خلص عمول فيك تعمله كمل طلعت بهالمنتاليتي لبارا يعني طلعت بمنتاليتي إنه يلي عرفته اللي ما عرفته يعني ما حلبك حالي في يعني ما حلبك نفسيتي وعقلاتي كتير فيه خلص إنه عمل الإكزام no way back أنت بتذكر أنا ويوسف عملنا الفحص مع بعض وأنت بتذكر like I think confidence هو بركي أهم part of like taking whole exam steps like confidence حتى إذا عم تضحك على حالك so أنا بتذكر the day of the exam نحن ناطرين برا like كنا شي 20 شخص and she was like who wants to go in first I'm like خلص you know عم بضحك على حالي إنه أنا I'm really ready وخلص تعال شو وين الإكزام أعطوني إياه you know هو أصلا بفوت باتل مود محمد بكل إكزام بيست مود كسر ما بدي سيستم بيعلى معي too much حرام البروماتريك جماعة البروماتريك امبلويز أكلوها رعبة بصير بضحك بصير قاعد posture كتير عالي this is something I always do إنه بضحك على حالي بقرأ posture كتير هيك ظهري مشدود لورا ويلا next عرفت شو so it's something I think people يلي doesn't do it should try it لأنه your posture بقلب الإكزام وشي كتير مهم like if you're slouching بتحس إنه ما إلي جليلي وكذا فأنا I always try to like fix my posture أعمل fight mode pure fight mode حتى إذا ما قصدي ما بقدر ما أعمل هيك like لا good advice صراحة for anyone listening just be prepared for whatever لأنه حيلا شيء ممكن يصير خصوصي إذا عم تعملوا فحص بلبنان like آخر بلوك أنا قبل ما أفوت طفى كمبيوتري بطل يشتغل و I'm locked outside ما عم بيخلوني فوت لجوا وعم بيقطع الوقت صح عم يقطع وقت like 10 minutes have gone by أنا بعدني برا وما عم بيخلوني فوت لجوا لحتى يدوا الكمبيوتر ضوى الكمبيوتر كان رايح شي 15 minutes بس this was my quickest block يعني عم اقول لك فتت على هيدا البلوك فايد بمنتاليتي انه في 15 دقيقه رايحين يعني هو قمر الدين اصلا اذا عنده الفول تايم بيكون فايد بمنتاليتي انه بدي يخلصوا ب 10 دقائق الفحص كيف اذا في 15 دقيقه راحه اخر بلوك ليترلي اخذ معي 30 minutes وخلاص ما حاعمل ريدنج للمارك ما حاعمل شيء I submitted وتركت انه معي ربع ساعه انه انا كثير هني بس the moment انا طلعت من الباب ترتيه I started googling questions to anyone doing an exam ما تفتح تليفونك وتبلش تجوجل على البريك انا كنت اخذ بريك 5 دقائق الكويشن اللي ما عرفته and I know اني ما عرفته اتركه براسي اطلع لبرا على البريك جوجلت confirmed انه انا جبته غلط panic every break I was doing this فاخر شيء لما طلعت لبرا خلص صرت عم بقول له ليوسف برو انا يمكن سقطت بظن اني سقطت انا ساقط هيدا الاكزام انت بس عم تعمل فيكسيشن على الاشياء البشعه اللي صارت معك
yeah. And you're not counting all the questions you got right or you're feeling good about it. 100% كمان 100% كمان في دايما شغله انه it's not over till it's over. يعني انت اذا وصلت على block number 7 out of 8 okay well let's say something happened you didn't do the last block you messed up the last block you're gonna fail the exam so that فكرة of انت انه until the clock runs out nothing you're not safe so everything counts everything counts ساقط لحديت ما توصل ايه ساقط exactly ساقط لحديت ما توصل للاخر ساقط until proven ناجح bro هي ساقط until proven ناجح until بدك تنطر 3 weeks ناطر على اعصابك لبين ما طلعت الجريد وانت مقتنع انك ساقط وعندك electives وعم جرب تضحك على حالك and to focus on other things ما عم يمشي الحال. Man, everyone listening to this عن جد انه عرفوا انه it happens مع الكل everyone وشيء طبيعي not to fret على هالاشياء ما يعني it's normal whatever you go through on exam day it's normal it's normal. اجت my score it was my target score when I started out no I was happy with it alhamdulillah. That's great. That's really great. بس هيدا فيني اقوله عن الاكزام صراحه بس بحس في يعني انتو I think you can agree في a lot more than the exam and the resources and all of this that are really really huge. I think كل اللي حكيناه or تتبع اللي حكيناه هو 50% of the exam. I think في 50% ما بينحكى عنه ابدا mental aspect of the exam and what كل واحد goes through بهالjourney